من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم. عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف فإن تولوا فقل حسبي الله فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لقد بالمؤمنين
ما شاء الله. فإن تولوا فقل حسبي فقل حسبي الله لا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم عزيز عليه ما عنتم حريص حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي فقل حسبي الله لا توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما بسم الله الرحمن الرحيم لا
تاخذ جذبك تلاوة ان شاء الله. تاسو د شوي دي مو دي. لقد خلقنا الإنسان في كبد. ما شاء الله. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له ولسانا وشفتين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة ما شاء الله. بارك الله في صوتك عليهم الله إله هو ويمنمه ظل الرزانة فانقلى هو الحر إن كان الحري حواريا له بتحريه إلى أن
وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه، وترداد يزداد فيه تجملا. ما شاء الله. ما شاء الله. أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا مسغبة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. शेख यासर सराय फरमाए वही दस मजमा थोड़ी बिजत मौले से दोनों जज्बात ली माशाअल्लाह खुश हो क्या नहीं माशाअल्लाह मोहब्बत सरा इंशाअल्लाह كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. الله أكبر. الله
الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله شاباش كيف كنا صلي صدقة وانت كمان ما شاء الله الرحمن الرحيم ما شاء الله قارئ القرآن شيخ محمود عاشور شيخ ياسر سرايا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك إياك نعبد إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الحمد لله الذين
صدق